السلام عليكم، وتنتمنى دائما تكونوا بخير وعلى خير واحوال ديالكم كلها مزيانه. ومرحبا بكم في فيديو جديد واستفاده جديده ووصفه جديده وفعاله ومجربه. يعني زوينه للبرد، كتصلح للسعال وكتصلح الكحه. يعني فاش تكون بحال هكا كتكح بزاف، فاش تاخذ هاد الوصفه تتهدئ عليك هذاك السعال. وزوينه بزاف، كتبقى بلا ثلاجه بلا والو، كدوم عندك مده طويله. غنستعملوا الشريحه مغسوله بحال ما هكا، بعد ما تجيبيها تتغسليها. القدر اللي باغا تستعملي واللي ما باغاش تستعملي تتخليه بحال ما هكاك بلا غسيل ناشف، يعني باش ما تبقاش مرطبه ليكم. هذا اللي غنستعملو هو اللي غسلته بحال ما هكا. وعندي هنا الثومه حتى هي غناخذ القياس ديالها، ما تناخذوش بزاف، تاخدي غير بويت واحد كبير شويه اولا جوج صغيورين، حيت الثومه حتى هي الا تزادت على حدها تتولي مضره بالصحه، يعني تتهبط الطونسيون، يعني تناخذوا غير القياس. وعندي هنا قياس واحد 4 المعالق ديال زيت الزيتون، انا درت هنا واحد الكويس صغير، القدر اللي غادي يغطي لكم هذيك الشريحه. وعندي هنا واحد الملعقه ديال العسل الحر. وعندي هنا الماء فاش غادي نبخروا هاد الشريحه باش غنصاوبوا هاد الوصفه. هاد الوصفه تقدروا تستعملوها بحال ما هكا، كتجي كيف ما غادي نوريكم، تقدروا طحنوها وتجي بحال كونفيتير. المهم انا من هنايا غادي نصايب معكم هاد الشريحه. دابا غادي ناخذوا هذا الثوم. انا خديت هنا غير فص واحد ديال الثوم، غنقطعوه، نقيوه ونقطعوه رقيق. نحاولوا نقطعوها رقيقه باش كل نصف ديال الثوم نديروا فيه غير طريفات صغار. صافي دابا غنقاد هاد الشريحه هادي بعد ما قطعنا الثوم، غنقطعها بحال ما هكا على جوج وتنفتحها من الوسط بحال ما هكا. وكل نصف تندير فيه شويه ديال الثوم، كل نصف تندير فيه غير شويه طريفات ديال الثوم، لان الثوم تيهبط الطونسيون كيف ما تتعرفوا، يعني تنديرو غير بالقياس وتنستفو بحال ما هكايا في الكسكاس اللي غنبخروا فيه هاد الشريحه. صافي تنقادو بحال ما هكا وتنستمروا حتى نكملوا الشريحه كامله. يعني هاد الوصفه كيف ما قلت لكم في الاول راه فعاله، يعني الانسان بحال ما هكا ملي يكون الوليد بحال عنده 3 سنين او 4 سنين ما عندوش المناعه ولو واخا تشري ليه السير ويعني ما تيبغيش يفوتو الحال، تدير ليه هاد الوصفه هادي بحال ما هكا فاش تيبغي ينعس تتعطيه طريف، او ملي يلا تيفيق من النعاس تعطيه طريف. يعني فعاله وتزيد حتى المناعه، وفيها هاد الشريحه كيف ما تعرفوا راه فيها الكالسيوم، فيها المغنيسيوم، فيها شحال من معادن وفيتامينات بزاف، حتى في الثوم يعني سيرة انتي بكتيريا. وزيت الزيتون حتى هو مفيد، ويعني هاد العناصر اللي درت كلها مذكوره في القران، يعني اي حاجه مذكوره في القران راه عندها فوائد صحيه كثيره على الجسم ديال الانسان. وهاد الوصفه انا دائما
يعني سنصايبها، يعني فعالة جدا وبغيت نشاركها معكم اليوم. غير الثومه كنصحكم مره اخرى ما تكثروش الثومه بزاف، لان كاين اللي تيسمع الثومه تيمشي تيدير 4 ولا 5 البيوت او ما يديرش معاه العسل ولا شي حاجه حلوه، راه تتهبط الطونسيون. ما انتهيت من الشريحه، دابا هذا هو الماء اللي غادي نبخروا فيه هاد الشريحه وهاد الثومه. غنديروا له واحد الغطاء من الفوق باش بالخف يرجع لهذاك الصهد وداك البخار وبالخف الطيب. انا رحيت له دابا داك الطبسيل ديال الزيت، خفتو ليه يتهرس ويفسد ليا كاع هاد الشريحه، ودرت ليها بابي سولوفان بالخف طابت، يعني داك البخار بالخف تيرجع الصهد وبالخف تطيب. يعني اللي بغى يطحنها مع زيت الزيتون تتجي بحال الكونفيتير وتبقاو تهزوا بالمعلقه يطحنها. اللي بغى يخليها بحال ما هكا انا تنخليها غير بحال ما هكا، تنديرها بحال ما هكا في شي سوبيره ديال الدجاج اولا شي قريعه ديال الدجاج، وتنبعدها على الضوء وتنديرها في شي بلاكار وكتبقى صالحه، يعني بلا ثلاجه بلا والو، لان داك زيت الزيتون تيخليها محميه وهي اصلا راها طيبه. تنستفوها بحال ما هكا. يعني كتزيد كتطلع المناعه هاد الوصفه هذه، وغنيه بعده معادن وفيتامينات وصحيه اكثر. وتنبغي نشكركم بزاف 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 على الدعم ديالكم للقناه ديالي. هذه فرصه باش نشكركم كل من شاهد القناه ديالي، شكرا ليه بزاف. انا نكمل معكم الوصفه دابا. غادا نكب زيت الزيتون حتى كتغمر ليا هاد الشريحه تتغمر وكتشرب لينا داك الزيت كتشربوا. وانتوما اللي ما عندوش مشكل بحال ما هكا مع العسل، ما عندوش حساسيه من العسل، يضيف حتى هذيك الملعقه ديال العسل ويخليها حتى هي هذيك الشريحه تشرب العسل وتشرب الزيت. وملي تبغيو تاخذوها كتهزوا ملعقه وكتاخذوها. انا دابا ما غنضيفش العسل لان الزوج ديالي ما تياكلش العسل، كيف ما عرفتوا انه مريض، والعسل الحلو يعني على حساب داك الخلايا السرطانيه وداكشي، يعني ما درتش ليه العسل، درت ليه غير زيت الزيتون فقط. وهذه اللي درت فيها العسل انا ما غاداش نديرها هنا صافي. غنسد على هادو، وانا راه ما كثرتش ليه الثومه بزاف في هذا باش حيت ما تياكلش الحلاوه باش ما طيحش ليه الطونسيون. الناس اللي بحال ما هكا في هذه الحاله انهم امراض وهذه يعني ما يكثروش من الشريحه تطيح لهم الطونسيون. واللي عاديين راه يديروا العسل وتياكلوا عادي، وراها صحيه وفعاله وزوينه بزاف، وزوينه حتى للدراري الصغار بحال ما كتزيد لهم المناعه ولا لا يضركم. ونتمنى لكم دائما تكونوا صحاح ودائما بصحه جيده. وتنبغي نشكركم بزاف عاوتاني على الدعم ديالكم للقناه ديالي، وكل من شاهد القناه ديالي سواء من اصدقاء او اصحاب القنوات او جيران او احباب، فشكرا بزاف جزيلا. الى اللقاء الى فرصه قادمه ان شاء الله.